بن شيخ. بن شيخ، احنا لما نتحدث على برقلوي يعني ما راحش نقطعوا له راسه اولا، وما راحش نجوزوه للمحكمة او نحطوه في قائمة المجرمين. اللاعب اخطا، احنا قلنا بانه بالقروي اليوم لم يستغل الفرصه، لانه بعد اخطائه في مباراة نيجيريا الكل تحدث عنها، المدرب جدد فيه الثقة اليوم واعطى له فرصة كاملة في الشوط الاول، لكن في اعتقادي لم يستغل هذه الفرصة ولم يستطع ان يكسب ثقة المدرب، واعتقد ان المدرب سيبعده من خياراته التكتيكيه. لا تشاطرني الراي بن شيخ؟ ما شاطركش الراي، نمد رايي محمد. تفضل. شوف، في ال football y a des fautes، c'est vrai، ولكن هنايا بالقروي il vaut mieux que اليوم يدير une faute que في ال match officiel ويصلح روحه. هذه زوج. ثالثا، انا على حسب رايي دار une faute تاع واحد مازالو نيه، مازالو نيه. لو كان توري l'action خاطر دوك نقول لكم بعد وريها. بالقروي c'est vrai جاي من بالون راح صاري في ال football، ولكن انت كي موريتانيا هاي اللقطة باش هنا شوف مليح، هنا ينجم يحبس، ماشي هنا، ماشي هنا. هنا صاري de faire des fautes، ها عطالو بالون. وقف. هنا. وقف وقف. هنا وقف. شوف هنا بالقروي هنا ما يوليلوش للور، بالقروي قاعد يولي اللور حتى la ligne des 18 متر. هنا هو يرجع للوراء. هنا ما توليش انت بالقروي، تروح ليه direct، même ولا دريبلاك وتعطيه تجيب coup franc. تكون خارج المنطقه. ما تخليش انت تولي. شوف، parce que هذا il est très rapide le موريتانيا. شوف لو كان هنا بالقروي صدم عليه même يدري. هذه عندك الحق بن شيخ. bien sûr tu fais faute، y a coup franc، mais انت شوف سيد وين الحق، c'était trop tard. الاخر il est rapide وبالقروي جاب لي ربي، جاب لي ربي شويه. تقيل شويه، جاب لي ربي تقيل شويه. شوف هاو زاد ولا، c'était trop tard خلاص. ما اي واحد اللي يدير هذا le geste يجيب بيناتي. انا على حسب رايي بالقروي كان يدير، كان غير الاخر contrôle ال ballon، بالقروي يكون معاه تما او تنحي له البالون ودير faute، يجوز لك دير faute، coup franc، يتيرو coup franc، c'est tout. donc انا je pense que il a fait faute un peu نقول naïve peut-être، هذا ما كان. ولكن انا كان واش قبل هذه كانتك هنا بالقروي مد la balle عند un milieu terrain، ما شفيتش ولا بن طالب ولا شكون. لا لا، عطاها الغلام على الجالي. لا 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 لا، قبل هذيك، قبل هذيك. قبل اعطينا اللقطة نشاهدوا من هنا في اللقطة الاولى. شوف على ال milieu هنا علاش يرجع له؟ هنا اعتقد طايدر، اعتقد طايدر، ربما طايدر او عبيد. شوف وريها. طايدر رقم 19. هنا حبس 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 هنا. 19 طايدر او عبيد. ما يهمش، واحد فيهم وخلاص. شكون؟ اعتقد انه طايدر. صح طايدر. هنا طايدر، علاش انا نرجع له؟ نرد روحي نرجع له ونروح من لهيه. انا milieu terrain، انا نديريجي le jeu، ماشي اعطوني شغل عندي. شوف شوف هنا ثاني، شوف غلام، شوف غلام. صح، غلام ماذا يفعل هنا مالجا؟ عليه. شوف، si j'ai bien compris محمد، راكم تدافعوا على غلام.